السلام عليكم، رمضان كريم، تصوموا بالصحة والهنا وصحة فطوركم. حابين نديرو تدبيرتين على عجالة. التدبيرة الأولى هي ماء، خل، ملح، هذه نحتاجوها في تنظيف القرنون. والتدبيرة الثانية هي ملح، خل، قشور الليمون، هذه تخليها في ال potager، تسحقيها في أي لحظة تخدمي بها. ونا حابين كتدبيرة، حنا حابة تغسلي ال hachoir، هنا واش ديري؟ ديري هذا تاع الملح والليمون والخل وديري عليهم الازيز وتضربيه في ال hachoir كانك راكي تطحني، ينظف. راني دايرة قطعه تاع قشرة الليمون من هذا، ومن بعد نضربو في ال hachoir. اي حاجة تاع تريسيتي حابة تنظفيها تنظفيها بهذه الطريقة. قلنا.